يا أخي زول 24 ساعة جرايده كورة وقروشه كورة واجتماعاته كورة وونسته كورة، والدائر الكورة يجي ويقصده، يجوه الناس مخصوص يتلموا عشان ينضموا معاه في الكورة. كويس، معلوماته كورة، قلبه وحماسته كويس، وقلمه يسخروا لشنو؟ الكورة. في عبادة أكتر من ده؟ هو الله ما لاقي منك ده، اللي لقاه النادي ربنا ما لقاه. هي رياضة في جسمك ده ما في قلبك، رياضة ريض جسمك ده ما تريض قلبك ده، قلبك ده لله. جسمك ده أجري وجك وانقلب الهوبة وألعب جمباز وأمشي الصين، لكن قلبك ده تدي لنادي، تدي قلبك لنادي لفريق، حول الله بالله. يعني يا أخي ده اندماج. يعني زول يقول لك قال لما نجيبه جول ممكن يموت، تجيبه سكتة قلبية، يمشي يقول لي الله يا زول الكسر شنو؟ يقول له جابوا في هلال جول ولا جابوا في المريخ جولين. عليك شوف الزول ده يا اخواننا، معقول؟ وناس ناس كورة يدون عربات، عربات في شنو؟ قال عربات، قال العربات اللي ما لاقينا نحن، العربات اللي ما لاقينا ناس دارفور. والله يا اخواننا الكورة اله، صارت اله يعبد من دون الله. افرايت من اتخذ الهه هواه افانت تكون عليه وكيلا ام تحسب ان اكثرهم يسمعون او يعقلون ان هم الا كالانعام بل هم اضل سبيلا. ميراث للعمل الدعوي.